كل حاجة حوالينا مليانة ألوان، بس عمرك سألت نفسك احنا بنشوف الألوان دي ازاي؟ الموضوع كله بيبدأ من الضوء الأبيض، جواه كل الألوان اللي في الطيف، أحمر، برتقالي، أصفر، أخضر، أزرق، نيلي، بنفسجي. يعني الضوء الأبيض مزيج من كل الألوان مجمعة، ولما الضوء يسقط على أي جسم السطح ده بيرجع لون ويمتص الباقي. يعني التفاحة الحمراء بترجع لك اللون الأحمر وتمتص باقي الألوان، والخلايا المخروطية اللي في شبكية عينينا بترصد اللون والمخ بيترجمه ويقول لك ده أحمر. طب الابيض هو ده اكتر حاجه نقيه لانه بيعكس كل الالوان مع بعض. يعني اي جسم لونه ابيض بيعكس كل حاجه، والمخ بيستقبل الطيف كامل ويقول لك ايوه ده ابيض. طيب والاسود العكس تماما، الاسود مش لون، ده غياب الضوء اصلا. الجسم الاسود بيمتص كل الالوان وما بيرجعش حاجه لعينيك، فعينيك ما بتستقبلش حاجه، فالمخ يقول لك ده اسود يعني ضلمه. طيب واللون الروز او الوردي ده اصلا مش في الوان الطيف السبعه، ده لانه بيتكون لما المخ يستقبل اشارتين في نفس الوقت من الاحمر والازرق، فيحاول يوازنهم بإشارة بين البنين فيخترع لون اسمه الوردي، وده مثال على ان في الوان العقل بيخترعها. طيب والفسفوري بنسميه الوان فلوروسنت او نيون، بتمتص الضوء وبترجع ضوء اكتر من الطبيعي، وده بيخلي اللون يبقى عامل زي النور كأنه بيشع. يعني الفسفوري بيبقى لامع حتى مع الإضاءة العادية. يعني ببساطة عينينا بتبعت إشارات والمخ بيعمل لها ميك ويطلع لك لون ممكن ما يبقاش له وجود حقيقي في الطيف، زي الموف والوردي والتركواز، كلها الوان مركبة. وبكده نقدر نقول ان في الوان فيزيائيه زي الاحمر والاخضر، وفي الوان مخيه بيعملها دماغك لما يحاول يفسر اشارات معقده. سبحان الخالق. ما تنساش تقول لنا في التعليقات ايه اكتر لون بتحب. لو عجبك الفيديو ما تنساش تدوس لايك وتنزل تحت تشترك في القناه وتفعل زرار الجرس.